600 درهم، حيت كاين 12 طاسه وكاين البراد وكاين complet. هو اللي مزيان complet، خاص فيه والو، ما مفروم ما حتى شي حاجه. 700 درهم. 800 درهم يلا. شحال عطاك الخبير؟ صراحة الثمن اللي عطاني الخبير ما مشريش بهم اصلا. 1000 درهم. انا غادي نعطيك لاله 900 درهم باش نشجعك، لان جيتي من الرباط ودرتي مجهود، وهذا الشيء كيدل على انك كتشوف هذا البرنامج المهم اللي كيشوفوه المغاربة. وهذا الثمن اللي جبت لك انا راه هو التشجيع ليك انتينا. شحال باش خديتوهم الا ممكن تقولي لي الثمن؟ 2000 درهم. دابا المشكلة que كاينين شي ناس، يعني الزبائن ما كيفهموش، كيقول لك الله يجيب الغفلة بين البيع والشاري، كاينه ولا لا؟ تماما. وزعما ماشي حنا حريفيه. انا كنقول لك هو زوين، décoratif زوين كامل، ولكن خديتوه بثمن غالي. شي حاجة قديمة اللي عندها قيمة معروفة ومشهوره. على كل حال فين وصلنا؟ 900 درهم السي العروسي. 900 درهم السي العروسي. 900. 1000 درهم الاخت يلا. انا نعطيك 1100. شنو حدد لك الاخ ديالك ثمن باش تبيعي اخر ثمن؟ قال لي على الاقل باش هو شراهم. شحال؟ 2000 درهم. شرا ب 2000 درهم. واش قلتي السي سلام؟ شوف غادي نحاول نقرب لك شوية، جيتي عندنا لهذا البرنامج ويمكن له يستعمل هذاك لان كامل. غادي نمشي معاك 2000 1500. 2000. قلتي 2000، عطا 2000. كتبقى الكره عندك يا تعرف. كاين اللي بغى يزيد على 1500؟ لا. دابا اختيار عندك. صافي. يلا زيد قولي الله يربح. الله يسخر الصحة. شكرا يا اختي، شكرا شكرا. سلامة. سلامة. من بعد ما دخلت عند المشترين بعت الطقم، واخا الثمن كان قليل، اللهم 1500 درهم ولا يبقى محطوط في الدار.